شوف يلعبوا مرتاحين، شوف في منطقة الجزاء، مش ممكن، والعارضة والهدف الأول. 1-0 لصالح إلشي، 1-0 لصالح إلشي. هدف عالمي وسط دفاع باهت ويتفرج بالفعل. لا ما تقوليش أني قلت 1-0 للريال. ركنية عدد 8، هل تأتي بالجديد؟ بالراس، خطيرة، وهدف لنادي إلشي. مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن! إلشي يسجل الثاني ويرجع ليكتب تاريخ ويحقق انتصار أسطوري يغيب عنه 47 عام. مش ممكن على هكذا دفاع. ترجع مدريد والتعادل ممكن، مش ممكن، والثاني. مدريد في مباراة الإثارة، 2-2، بيلينغهام، التعادل ممكن، يدخل ابراهيم دياز. جود بيلينغهام ينقذ ولو نسبيا مدربه الونسو وسينتقد.